السلام عليكم. في هذا الفيديو وصلنا لشابيتر 6 7 8 من كونديد. شفنا الخمسة ديال لي شابيتر الأولى. دابا غندوزو لشابيتر 6 7 8 اللي كما العادة غادي نشوفو لي بيرسوناج ديال كل شابيتر، لي زيفينمون برينسيبو. غنحاول نعطيو تو لي زيفينمون على شاك شابيتر. يلا على بركة الله نبدا. Alors, comme d'habitude, كما العادة chaque chapitre il a un titre. كل جزء عنده واحد لو تيتر اللي كيلخص لي علاش كيتكلم هاد الشابيتر. الا فهمت غير لو تيتر غادي نفهم علاش كيتكلم الشابيتر. دونك هاد لو تيتر بحال واحد الفكره عامه. alors chapitre 6 comment on fit un bel autodafé. غنشوفوا شكون l'autodafé. l'autodafé واحد القربان، واحد الطقوس دينيه كيتداروا pour empêcher. دونك انا شكون هاد الطقس الديني اللي غيدار علاش؟ pour empêcher les tremblements de terre. باش نمنعو باش نتفاداو les tremblements de terre يعني الهزات الأرضية. et comment Candide fut blessé. وكيفاش كونديد غادي يتجرح. شفنا أن كونديد، بونغلوس لاناباتيست جاك مشاو لليسبون في البرتغال. وشفنا أن لاناباتيست جاك مات، غرق فاش مشى ينقذ واحد البحر. وشفنا ان بونغلوس مع كونديد فاش مشاو للشاطئ جات واحد الهزه ارضيه اللي هي ترومبلومون دو تير. دابا دونك غنعرفوا انا في الشابيتر 6 غتكلمي على واحد لوطودافي. غنشوفوا شكون هو لوطودافي مزيان، وغنشوفوا كومون كونديد فو بليسي، وغنشوفوا شنو وقع لبونغلوس. alors pour se prémunir donc باش للوقايه باش يمنعوا des tremblements de terre qui ont frappé Lisbonne، باش يمنعوا هاد الهزات الأرضية اللي ضربوا هاد لشبونة مدينة في البرتغال. les sages الحكماء de l'université de Coimbra، واحد الجامعة سميتها كويمبر وبيان كويمبر في البرتغال. décide قرروا de faire un autodafé، قرروا يديروا واحد لوطودافي. شكون هو اللوطودافي؟ هو إعدام بالحرق. يعني كيعتقدوا أنهم خاصهم يشدوا شي ناس اللي دايرين شي ذنوب معاصي ويحرقوهم في نار مهيله قدام الجميع، باش كيتسمى انهم غيتقربوا الله، وانهم بحال واحد التكفير على الذنوب ديالهم باش ما يعاودش يجيهم الزلزال. ها هي عندنا دو بوين غنشرحنا شكون هو هاد لوطودافي. brûler quelques personnes، هو حرق بعض الاشخاص à petit feu en public، يعني بشويه في واحد النار خفيفه قدام الناس كاملين. كونديد اي بونغلوس سون شوازي. دونك كونديد و بونغلوس تختاروا من هادوك الناس اللي غادي يتعرضوا لهاد لو طودافي، انهم يتعاقبوا باش ما يعاودش هاد المدينه ديال ليسبون ما يجيهمش الزلزال. افيك 3 زوتر بيرسون، مع 3 ديال الاشخاص اخرين. من بين هاد الثلاث الاشخاص كاين واحد جوج الاشخاص يهوديين، يعني ديك الوقيته كانوا اليهود مضطهدين في اوروبا. لي 3 بيرسون sont brûlés vifs، يعني دوك ثلاثة الأشخاص تحرقوا هما حيين. غيبقى لنا بونغلوس مع كونديد. بونغلوس اي بوندو، بونغلوس شنقوه. مي كونديد اي فوتي، كونديد ما غيتشنق ما غيتحرق، ولكن غادي يجلدوه، غادي يعطيوه العصا، دونك الجلد. مالغري سيت اوتودافي، رغم هاد الطقوس اللي داروا، رغم انهم حرقوا 3 ديال الناس حيين، رغم انهم شنقوا بونغلوس وجلدوا كونديد. لا تير ترومبل اونكور اون فوا، الارض عاود تهزت مره اخرى، عاود زلزال اخر. اي كوز بوكو دو ديغا، وخلف بزاف ديال الخسائر. suite à tous ces malheurs كونديد، بعد هاد لي مالور هاد المآسي كامله، يعني كونديد من المأساة للمأساة، تطرد من لو شاتو اللي كان عايش فيه، داز في لا غير مع لي بلغار مع البلغاريين، بقى بالجو حتى عاونو جاك لاناباتيست. هاد جاك لاناباتيست غرق، جا ترومبلومون دو تير، اونسويت عاوتاني جا نوتر ترومبلومون دو تير، هزه ارضيه واحده اخرى. كونديد سو دوموند سي لو موند، بقى كيتسائل هنايا. كونديد سو دوموند بقى كيتسائل سي لو موند اي فريمون بيان، كيتسائل واش العالم بصح مزيان كيما قال ليه بونغلوس، كوم لو ديزي سون ماتر بونغلوس. شنو هاد بونغلوس؟ كيعلم كونديد ان هاد العالم هادشي كامل اللي كيوقع فيه راه لواحد الغايه اللي هي حسنه، وان في الخير هو في الاخر اللي غادي يسود، وان هاد العالم
هو احسن عالم ممكن نعيشوا فيه. à ce moment là في هذه اللحظه من بعد الزلزال الثاني ومن بعد ما كونديد يعني a été fouetté, une vieille femme aborde كونديد. دونك كونديد غتجي عندنا واحد لا فيي فام، واحد المراه شارفه. حنا عندنا هنايا بالاحمر داير لي بيرسوناج ديال هاد الشابيتر و سورتو لي بيرسوناج نوفو، شخصيات جداد. Candide donc aborde Candide et lui demande de la suivre. جات واحد المراه شارفه عند كونديد من بعد هاد لو ترومبلومون دو تير، من بعد ما تجرح وقالت ليه يجي معاها. دونك هادو هما لي زانفورماسيون، هادو هو لي زانفورماسيون و بيان لي زيفينمون لي مهمين في هاد الشابيتر 6. دابا ندوزو للشابيتر 7. Chapitre 7, le titre dialogue. Comment une vieille prit soin de Candide et comment il retrouva ce qu'il aimait. Donc, comment une vieille prit soin de Candide كيفاش واحد العجوز prit soin غتعتني بكونديد. شفنا في الاخر ديال الشابيتر 6 ان كونديد جات عند واحد المراه قالت ليه يتبعها يمشي معاها. Et comment il retrouva ce qu'il aimait. كيفاش كونديد لقى هذيك اللي كيبغي. شكون هي اللي كيبغي؟ كونيغوند. دونك من هذا الشابيتر 6 من لو تيتر غنعرفوا ان هاد لا فيي فام il va prendre soin de كونديد غتعتني بكونديد، وان كونديد غيتلاقى مع كونيغوند. نمشيو دابا نشوفوا واش هاد المعلومات اللي قرينا في لو تيتر هما اللي كاينين. Alors la vieille femme qui a abordé Candide, donc les gestes qui nous à Candide, après le deuxième tremblement de terre, le conduit dans une masure, le cours. Elle le soigne de ses blessures, donc elle le soigne, et lui donne à manger. Chez cette vieille femme, Candide retrouve كونيغوند. هنا كونديد غيتلاقى بكونيغوند اللي اعتقد انها مات، يعني فاش تلاقى بونغلوس قال ليه ان كونيغوند قتلوها البلغاريين في القصر. سوربري متفاجئين بجوج، لي دو جون سيفانويس، يعني ديك الصدمه ديال اللقاء غادي يفقدوا الوعي. lorsqu'ils reprennent connaissance فاش فاقوا كونديد كونديد raconte à Cunégonde, Candide réexplique à Cunégonde les événements qu'il a vécu depuis leur séparation. Candide raconte à Cunégonde les événements qu'il a vécu depuis leur séparation. يعاود ليها على داكشي اللي وقع ليه ملي تفارق معاها. دونك هنا حنا شفنا عاوتاني لي زيفينمون برينسيبو ان كونديد مشى مع لا فيي فام وغيتلاقى بكونيغوند. Chapitre 8, Histoire de Cunégonde. Donc حنا عارفين l'histoire ديال كونديد. ديجا شفنا كونديد انه مشى مع البلغاريين في الحرب، انه تلاقى بجاك لاناباتيست، انه مشى لليسبون البرتغال، وداك الزلزال اللي وقع عليه بجوج ديال الزلازل، وداك الجلد اللي تعرض ليه تما في لشبونه. ولكن ما عرفناش ليستوار دو كونيغوند، حيت حنا كنا قرينا ان كونيغوند مورت، انها مات. دابا كيفاش ما ماتش؟ يعني خاصنا نعرفوا ليستوار. دونك في هذا الشابيتر 8 كونيغوند غتعاود القصه ديالها كونديد. كونيغوند raconte son horrible histoire. غتعاود هاد واحد القصه مروعه، قصه المروعه à Candide. شنو هاد القصه؟ lors de l'invasion des Bulgares، اثناء الغزو ديال البلغاريين، elle a été violée، تم الاغتصاب ديالها، éventrée يعني فتحوا لها الكرش ديالها بالموس، يعني تسطعنات. puis elle a été soignée، دونك من بعد تم العلاج ديالها، et vendue à un juif، يعني شي واحد لقى هاد كونيغوند il l'a soignée داوها، et vendue باعها à un juif لواحد اليهودي اللي هو دون إيساشار. حنا عندنا هنايا واحد نوتر personnage هاد لو جويف دون إيساشار. ce dernier l'emmène au Portugal. هذا الأخير اللي هو دون إيساشار l'emmène au Portugal، غيديها للبرتغال. تما فاش تلاقات دابا مع كونديد، elle l'installe dans la maison où elle se trouve، وغيديها مع الدار. mais le grand inquisiteur، واحد المحقق
يعني في البرتغال. دونك celui qui a fait condamner Candide et Pangloss هو اللي حكم على كونديد et Pangloss، حكم على Pangloss بالإعدام بالشنق، وعلى كونديد أنه يتجلد. l'aperçoit غيشوف هذا كونيغوند عند هذا اليهودي à la messe et finit par faire conclure à Don Issachar un marché. غيتفقوا يعني conclure un marché هي غيتفقوا على هاد الحاجة selon lequel ils se partageront كونيغوند، غيتقاسموا كونيغوند. يعني هنايا بحال العبودية أن هاد لو جويف شرا كونيغوند، وهاد لانكيزيتور غيطلب من هاد دون إيساكار انه يقسم معاه كونيغوند بحال الا كانت شي بضاعة. selon les jours de la semaine. Cunégonde est finalement invité par le grand inquisiteur à assister à l'autodafé. شوف معايا هنايا هاد الانكيزيتور، هاد اللي طلب من هذاك لو جويف يتقاسم مع كونيغوند، انفيت هو غادي يعرض على كونيغوند انها تحضر الاسيستي على لوطودافي، لهذيك المحرقه اللي غايديروها. دونك فاش غادي تحضر اشنو غتشوف؟ غتشوف كونديد وغتشوف بونغلوس. هيا او ال ريكوني تما تعرفات على بونغلوس بوي كونديد سي تيل كي انفوا سا فيي. دونك هذيك المره اللي جات عند كونديد بعد دوزيام ترومبلومون دو تيغ وداتو يداوه، شكون اللي صيفطاتها كونيغوند، حيت كانت شافت كوندي دو بونغلوس، حيت هذاك لانكيزيتور اللي كيطبق هذاك الحكم ديال الاعدام وكيحرق هذوك الناس داها معاه. دونك ساتال هي دونك كونيغوند qui envoie sa vieille pour prendre soin de Candide et le lui amener. À la fin du récit de Cunégonde, le juif Don Issachar arrive. وهي كتحكي له الحكايه، فسرت الحكايه ديالها الكونديد شكون غادي يجي؟ غيجي هاد دون إيساشار اللي كيمثل كونيغوند اللي شرا كونيغوند. دونك في هاد الشابيتر 8 شنو عندنا؟ عندنا ليستوار دو كونيغوند اللي qui a été violé، هي نرجع معايا، qui a été violé تغتصبات، éventré تستعناس بموس، soigné من بعد تداوات، et vendu تبعت لهاد دون إيساشار. هاد دون إيساشار غيتقاسمها مع لانكيزيتور، لانكيزيتور غيديها تحضر لهاد لوطودافي. فهاد لوطودافي غتطلع تشوف بونغلوس اي كونديد، وغتصيفط هاد لا فيي فام باش انها تعتني بكونديد. دونك هادو هما لي زيفينمون برينسيبو ديال شابيتر 8. حنا شفنا دابا اليوم 6 7 و 8. الفيديو اللي جاي ان شاء الله غنشوفو 9 10 و 11. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.